انا مني بديت كنغوت جا ضربني على ايديا، خيط 6 الغرزات، 3 لداخل و3 برا، وضربني على مستوى الفخذ، ضربني على مستوى ظهري. هو هذاك السيد ملي قتلو بارك عليه، قتلتيه خليه، علاش بركتي كتخسر ليه في وجهه؟ السيد ميت في الارض وانت كتنزل عليه، وقتلتيه طيحتيه للارض ولفظ انفاسه الاخيرة وشركتي ليه وجهه كامل. انا هاد التشريقه اللي شرق ليه وجهه كنطالب جلاله الملك خصيصا مباشرة، كنوجه هاد النداء لمحمد السادس. واش عمرك شتي بنادم خشى لك جنويه هنا وجبد لك مسارنا وكيدير لهم بحال هكا قدام بنادم والناس كتشوف؟ انا هادشي راه ما نسكتش عليه كمواطنه مغربية، كنتمتع بالحق المدني، ما نسكتش على هادشي قبل ما يكون زهير خويا. السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. راكم اخوتي شفتوا الواقعة اللي وقعت نهار الثلاث مع 4:30 ديال العشية في السوق ديال عزيب الدرعي. هذاك الشيء راه كنتاسفوا ليه كمغاربه، كمواطنين، كناس فيهم الانسانية. هادشي اللي دار هاد السيد راه جريمة شنعاء امام الملأ، كلشي كيشوف. خلاو ليه واحد l'avantage كبير فين يقتلوا. حتى المواطنين كنحملهم المسؤولية، حتى الناس تاع الوقاية المدنية كنحملهم المسؤولية. الناس تاع الوقاية المدنية تعطلوا ما جاوش، ساعة ونص والسيد كينزف. En plus de ça ملي جاو ركبوه معاه في l'ambulance. واش عمرك انت شتي شي واحد قاتل شي واحد كيركبوه؟ بعدا l'ambulance ما كيطلعوش فيها جوج، هادي في القانون في المسطره. في l'ambulance كيمشي بنادم اللي كان عيان بوحدو، ما تيهزوش معاه جوج الناس. انايا كنت في الدار مع 4:30 ديال العشية في الكوزينة كنعمر في اتاي، باغي نديرو ال goûter بحال اي اسره مغربية. فاذا بيا كنتفاجئ بالدقان في الباب، خرجت قال لي السيد راه خوك مفاتن مع ولد العوينة. في هذيك le moment اللي جا هذاك السيد خبرني بهذا الخبر، خويا ميت في هذيك اللحظة، الانفاس الاخيرة لفظها في هذيك le moment. انا مني خرجت حفيانه وعريانه، وصلت حدا السوق لقيت الدنيا مجوقه عليه، كنغوت خويا خويا خويا. فاذا بالهالك شافني هو يتوجه عندي. انا مني وصلت لقيت البنادم كتير داير بيه، وهو جالس حاط جنويتو حداه ومريح بحال هكا في الارض تيتسنى الامن يجي. انا مني بديت كنغوت جا ضربني على ايديا، خيط 6 الغرزات، 3 لداخل و3 برا، وضربني على مستوى الفخذ، ضربني على مستوى ظهري، وعندي certificat فيها 26 يوم. ها هي. انا اللي بقى فيا خوتي وخواتاتي المغاربة خارج الوطن وداخل الوطن هو هذاك السيد ملي قتلو بارك عليه، قتلتيه خليه، علاش بركتي كتخسر ليه في وجهه؟ السيد ميت في الارض وانت كتنزل عليه. انا بغيت المواطنين المغاربة الاحرار، المواطنين المغاربة الاحرار، راني كنعاود نقولها من هذا المنبر، الله يخليكم خوتي وخواتاتي المغاربة، الا ما شوفوا بحالنا كناشدوا جلاله الملك من هذا المنبر محمد السادس، كنقول لك كيف دخلتي على خط الاغتصاب ديال عدنان، دخل معايا في هذا الخط ديال هذا الاغتصاب ديال هذا الشاب هذا، تا هو راه اغتصبوه في عمره في شبابه. انا من هنا كنوجه للسلطات المحلية شكر خاص، لان الامن الوطني في هذيك le moment، الامن ديالنا الدراري اللي خرجوا معايا في الدائرة، لانني انا اللي مشيت عندهم بدمي كنقطر مضروبة، قالوا لي سيري حنايا غادي نأدوا معاه الواجب، غير سيري انت خيطي وجي. انا نوريكم البيجامه اللي كنت لابسه، شرقها عليا هذه وطاليه فوق ظهري، ملي طحت فوق خويا لقيته ميت وطاليه فوق ظهري سبادريتو. هنا انتم كتشوفوا الدم في البيجامه ديالي، مقطعها ليا، قطعها ليا فوق ظهري، عامرة دمايات، وضربني شلخني مزيان. الا واحد السيدة عندها قهوة كيقولوا ليها نزهه، مني شافتني مسكينه طحت بركو كيعطوه في الجبابن على راسو، واحد الوقيته تسلت، انا هربت بحالاتي. هذيك الهربه اللي هربت هوت حفيانه الولاية. اذا بيا كنلقى الدراري وصلهم الخبر بان واقعه واحد الحادثة في عزيب الدرعي، وهما ما كيسحبوهاش واش جريمة قتل، كيسحبهم غير مضاربين بالسلاح الابيض. اذا بيا كنهود قلت للدراري اللي في الولاية راه خويا مات، هذاك السيد راه قتلو. واش عباد الله الامن وصل قبل الوقاية المدنية؟ انا بعدا الوقاية المدنية نحاسبها من هذا المنبر، كنقول للناس المسؤولين، السي عبد اللطيف الحموشي الله يجازيك بخير لما دخل على هذا الخط، الله يجازيك بخير لما دخل على هذا الخط. هذا السيد راه اغتصبوه في عمره، عنده 24 سنة في مقتبل العمر. شحال حلم هذاك الدري مسكين، شحال حلم، ما هو شمكار، ما هو كيكمي، ما عنده سوابق، ما جدي والخروف كله وباه معروف. الا جيتوا لعزيب الدرعي وسولتوا على هذا السيد راه غيعطيكم les renseignements صحاح. غيقول لكم هذاك السيد راه شاب في مقتبل العمر، من اطيب خلق الله، من الشباب اللي مساكن باغي يوصل. كان الحلم ديالو انه ياكل ويشرب ويلبس مزيان، ما كان باغي حتى حاجة اخرى. واش هذا السيد اخويا قتلو وقددو امام الملأ والدنيا كاملة كتشوف، امه رب العالمين كتشوف فيه، وقتلتيه طيحتيه الارض ولفظ انفاسه الاخيرة وشرقتي ليه وجهه كامل. انا هاد التشريقه اللي شرق ليه وجهه كنطالب جلاله الملك خصيصا مباشره، كنوجه هاد النداء لمحمد السادس. سي محمد السادس، الله ينصرك، حنا راه شعبك وكنبغيوك. انت ملي كتفتح، ملي كيكون عندك الخطاب كتقول شعبي العزيز، كنموتوا عليك، حنا شعبك العزيز، انت مليكنا. العار كما تدخلتي على الخط ديال عدنان وطالبته بالاعدام في حق هذاك السيد، طالب بالاعدام في حق ولد العوينه. راه اغتصب لي خويا في شبابه، راه قتلو امام الملأ، القتل العمد. واش عمرك شتي بنادم خشى لك جنويه هنا وجبد لك مصارنا وكيدير لهم بحال هكا قدام بنادم والناس كتشوف؟ انا هادشي راه ما نسكتش عليه. كمواطنه مغربية كنتمتع بالحق المدني، ما نسكتش على هادشي قبل ما يكون زهير خويا. à part على انني انا حضرت في مسرح الحدث، السيد طيح منشور، بطانه محطوطة وكل شيء كيشوف فيه، العالم كيشوف. انا راه ما نسكتش على هذا الشيء. انا كنوجه نداء للسي عبد اللطيف الحموشي من هذا المنبر، كنقول لك كيف ما تدخلتوا على الخط ديال عدنان دخلوا معايا على هذا الخط ديال خويا، الله يجازيكم بخير. كنشكر المواطنين، اصحاب الناس اللي في الفيسبوك، القنوات، كنشكر كل من بعيد ومن قريب نساهم معانا، كل من وافى معانا هذه المنية هذه. كنطلبوا الله يجازيكم بخير. وكنقول لك السي محمد السادس، حنا راه مواطنين ديالك، حنا راه شعبك، حنا راه ولادك وبناتك. هذا الشيء هذا داخل الاقراص مهلوسه كثيرة كياكلوها وكيسيروا يقتلوا في عباد الله امام الملأ. عباد الله، هذه راه حقره هذه. واش يضرب الدري يقتلو يطيحو بطانه ويخسر لي وجهه، وهذا راه سميتو الضرب والجرح وسميتو الاغتصاب. هادشي راه فات الاغتصاب. واش حنا الدري ما اغتصبناش فيه هذا السيد؟ واش هذا السيد حنا ما اغتصبناش في شبابه وفي عمره 24 عام؟ عباد الله، علاش قتلو؟ علاش؟ اشنو دار ليه هذا السيد؟ كان كيحيح علينا، كياكل الاقراص مهلوسه وكيجي لنا حدا دارنا بشهادة الجميع. ما هي المرة الاولى، ما هي المرة الثانيه، ما هي المرة الثالثه. تبرينا فيه، مشينا لك، قلت له ودي واش حنا بيننا وبينك شي حاجة خويا؟ عطينا اتساع، بعد منا، حنا ما نليقوش ليك. مشاو ليه خوتي المرة الاولى والمرة الثانيه، ما تفاتنوش معاه، كلشي كيدوي معاك يقول لي بعد منا. هادشي كامل على البعلوكه الصغيرة اختي، كانت كتقرا في حسن الثاني، كان كيعترض السبيل ديالها بحال اي مراهقه. علاش كثرتوا هاد الضجة كاملة وكلشي كيقول الهضرة اللي ما كايناش؟ علاش؟ قولوا على اللي كاين وما يبقاش فينا الحال. واش حنا خونا مقتول انتم سالين علينا الهضرة الخاويه؟ هذوك الشماكريه صحابو اللي كيقول لك لا صاحبنا راه ظريف. حنا ما تيهمناش يكون ظريف ولا ما يكونش ظريف، اخلاقه اللي غتشهد ليه بهذا الشيء. حنا ما غنقولوا في حقه والو. الا كان هذا السيد ظريف وطيب والله يعمرها دار كما كتقولوا، اخلاقه غتشهد ليه، الاخلاق ديالو غتشهد ليه بانه هو راه ظريف والله يعمرها دار. سمعتي اخويا؟ انا كنطالب القوات، كل من هو في الامن، ما يتعاطفش مع هذا المجرم هذا. راه غدا يقدر يكون خوه، غدا تقدر تكون اخته، بعد غدا يقدر يكون ولد خالته، اي واحد. اي الحياة ما تعرفش شنو غتخرج لك. اي واحد يتعرض لهذا الموقف، لا من بعيد ولا من قريب. انا هنا ما كنوجه العتاب ديالي الا للوقايه المدنية. الوقاية المدنيه، كنا بغيتكم تحاسبوا من هذا المنبر، على حقاش ما كاينش شي واحد قاتل وكيطلع معاه في l'ambulance. طلعتوه معاه، ديتو معاه، جبد ليه الحنجرة ديالو وسط l'ambulance. علاش؟ عاد زيد à part على ضرابي في راسو كل حله قد هكا. هذه راه جريمه. زعما ما بغيت نوصفها كشخص، ك personnalité، ما عرفتش كيفاش غنوصفها لكم. راه ما هاد الجريمة راه ما فيها ما يتفصل وما فيها ما يتوصف. هذه راه غطات على شلا جرائم. انا راه شفت الناس في الفيسبوك كتموت تسخفت، ولكن راه ما شفتش بحال هذا الشيء. واش وحش بحال هذا طالقين وكيقدد في عباد الله، وفي الاخر تعطوه 4 سنين ولا 3 سنين ويفاصلوا عليه والديه ويخرج؟ انا راه هادشي ما نقابلوش. وزيادة على هذا نبغي نوضح للناس، القنوات ديال الفيسبوك، اصحاب المواقع ديال التواصل، عقلتوا نهار كان مشدود حدا بغداد بسيف قد هكا، ضرب فيها 3 شهور، فاصلوا عليه دارهم وخرج. حنا هادشي لا يهمنا، هادشي حنا ما كيخصناش. انا اللي كيخصني دابا من هذا المنبر كنوجه ندائي لجلاله الملك محمد السادس والولي العهد، تنقول لي شوف الشاب ديالنا اللي كنامنوا بانك انت غدا غتكون قدوة لينا في هذا المغرب هذا، غتعتقنا من هذا الشيء وهذا الشيء اللي حنا فيه. هذاك السيد راه ولدك محمد السادس، هذاك السيد راه ولدك. راه جزء من الكبده ديال الشعب ديالك. واش انت محمد السادس تبغي ولدك يضيع؟ تبغي ولد بحال هذا في مقتبل العمر يطعنوا شلا طعنات في كرشو، في ظهره، في راسو، وفي الاخر جبد الحنجرة ديالو في l'ambulance؟ انا هادشي راه ما نسكتش عليه. وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. خوتي وخواتاتي خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن، تعاونوا معنا واخا غير بالدعاء. اللي ما قد يدير معنا والو يدعي معنا. السلام عليكم. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا j'aime.